السلام عليكم. نتمنى ان الجميع ان شاء الله يكون بخير وعلى خير وفي صحه جيده. الفيديو ديال اليوم عنده ارتباط، حيث نقول دائما ان لاشين ديالنا تهدف الى اعطاء مجموعه من النصائح والتوجيهات والافكار والمفاهيم اللي مرتبطه فيما بينها، والهدف النهائي تيكون هو الممارسه الرياضيه المبنيه على اسس صحيحه. باش اليوم قررنا اننا نديرو فيديو اللي مرتبط بمسائل اللي ذكرنا او اللي طرقنا لها من قبل، ولكن غادي نحاولوا نكونوا مركزين ونكونوا بغيف ونعطيو المعلومه بواحد الشكل اللي هو مختصر باش تكون في المتناول ديال الجميع، وباش اننا ناخذوا يعني المعطيات بواحد الشكل اللي هو دقيق. إلا كنا هضرنا في البداية على مجموعة من المفاهيم المتعلقة بالممارسة الرياضية، وكان الهدف ديالنا هو أننا نحمسوا ونشجعوا غير الممارسين أنهم باش يبقاو يمارسوا المجهود البدني لما فيه من خير ومن إيجابيات بالنسبة للجسم ديال الإنسان وبالنسبة للصحة ديال الإنسان. فحنا وصلنا للمرحلة الأولى اللي حددناها في تحسين اللياقة البدنية اللي هضرنا عليها وعطيناها تعاريف ومجموعه ديال المفاهيم المتعلقه باللياقه البدنيه، وحددنا واحد المده زمنيه ديال واحد الشهر او ربما شهر وجوج ديال الاسابيع باش يمكننا نوصلوا نحققوا او نطلعوا المنسوب اللياقي باش يمكننا مستقبلا نمارسوا الرياضه ديالنا او التمارين الرياضيه بواحد الشكل اللي هو مريح بدون ارهاق بدون تعب، وباش نوصلوا للنتائج المرجوه حسب الهدف ديال كل واحد فينا. فاليوم كنطرحوا واحد التساؤل واللي الاجابه ديالو هو الفحوى او المحتوى ديال هذا الفيديو هذا. واش كنا طرحنا في واحد الوقت انه هناك اشخاص اللي تيحدوا واحد الهدف معين وتيتوجه اما للصالات القاعات الرياضيه او تيمارسوا الرياضه في الهواء الطلق او في المنزل ديالهم، ولكن ما تيحققوش هذاك الهدف اللي من اجله تيمارسوا التمارين الرياضيه. غنعطيو غير مثال، غير بين قوسين نعطيو غير مثال. مثلا الانسان اللي كيبحث انه يحرق الدهون الزائده في الجسم، كيتمرن لواحد المده زمنيه تقدر تمشي حتى شهرين، ولكن ما تيوصلش للنتيجه المرجوه او داكشي اللي تيقلب عليه. فهنا كنطرحوا علامه استفهام، علاش ما وصلش يحقق الهدف ديالو اللي هو حرق الدهون؟ هنا تيكون خلل ما يا اما في التمارين الرياضيه يا اما في المسائل المتعلقه بالتمارين الرياضيه. شنو هي المسائل المتعلقه بالتمارين الرياضيه؟ هناك مجموعه من الامور، مجموعه من التفاصيل غادي نحاولوا نطرقوا لها مستقبلا بواحد الشكل اللي هو مختصر ومفيد ومركز. فاليوم غادي نحاولوا نهضروا على العلاقه ديال او الاكل، العلاقه ديالو بالتمارين الرياضيه. يعني شنو هو التاثير ديال الاكل الايجابي والسلبي على الجسم ديال الانسان في علاقته مع التمارين الرياضيه. فقلنا الا كان الانسان تيدير المجهود البدني باش يحرق الدهون في الجسم ديالو وكيرجع بعد ما تيسالي التمارين ديالو تياكل بطريقه عشوائيه وتياكل الدهون بكثره، يعني بحال اللي كتخوي وتعمر، يعني تيحيد الدهون وتيولي عاوتاني يستوكيها. بالنسبه لينا جميع لازم ما نعرفوا شنو هي الطريقه او شنو هو الاكل الصحي اللي غادي يكمل لنا التمرين باش يوصلنا للنتائج اللي كنرغبوا فيها اللي كنطمحوا ليها كاملين. الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على شنو خصنا ناكل وكيفاش خصنا ناكل من بعد التمارين الرياضيه. الفيديو ديال اليوم غادي نحاولوا نهضروا فيه على شنو خصنا ناكل وكيفاش خصنا ناكل قبل التمارين الرياضيه. لكن هذا الجواب على هذا السؤال ديال شنو وكيفاش ناكل عندها ارتباط مجموعه ديال الجزئيات اللي غنطرقوا لها غير باختصار كبير. اولا كنهضروا على السعرات الحراريه، خصنا نعرفوا شنو هي السعرات الحراريه. السعرات الحراريه هي وحده القياس بالنسبه للاكل. شنو تنقصدوا بها؟ مثلا خديت واحد الغرامات معينه من واحد النوع ديال الغذاء معين، خديت مثلا الكربوهيدرات بواحد النسبه معينه، اذا شحال كتعطيني ديال السعرات الحراريه. متفق عليه هو انه غرام ديال الكربوهيدرات وغرام ديال البروتينات كيعطينا 4 ديال السعرات الحراريه، غرام ديال الدهنيات كيعطينا 9 ديال السعرات الحراريه. هذا بشكل عام. الحاجيات ديال شحال تيحتاج الانسان من سعرات حراريه
في اليوم. اختلاف ما بين الشخص، يعني ما بين الجنسين، ما بين الذكر والانثى، ما بين الشخص هل هو انسان ما تيتحركش، واش تيتحرك، نوع الحركه ديالو، واش هو رياضي متطور، واش هو، يعني هاد الامور كلها كتحدد لنا الحاجيات. شحال تيخصني ناخذ من السعرات الحراريه اليوميه. غنعطيو مثال. كاين مجموعه ديال الطرق باش نحسبوا السعرات الحراريه اللي تيحتاجها الجسم ديالنا، ولكن حنا غادي نمشيو لابسط والاسهل طريقه اللي غتكون في المتناول ديال الجميع. كيفاش نحسبوا الحاجيات ديال السعرات الحراريه بالنسبه للجسم ديال الانسان عادي؟ غناخذوا انسان ما كيديرش الحركه. هذا الانسان ما كيديرش الحركه، الجسم ديالو محتاج، قلنا كاين مجموعه ديال الطرق، حنا غنمشيو لابسط الطرق. محتاج التالي، يعني كناخذوا الوزن ديالو، ناخذوا انسان مثلا تيوزن 80 كيلو، غادي نضربوه في واحد. هذاك الواحد شنو تيعني لنا؟ تيعني لنا الساعه، تنضربوه في الساعه، كيعطينا الحاجيات ديالو من السعرات الحراريه. واحد الانسان قلنا اللي ما يتحركش غير باش يلبي المسائل الحيويه ديال الجسم ديالو، باش ياكل، باش يتكلم، باش يشعل التلفزيون، باش يتفرج، باش يعني المسائل الحيويه ما كيدير لا رياضه، ما كيدير حتى شي حاجه. الو هذا الانسان هذا الوزن ديالو تنضربوه في واحد اللي قلنا كتمثل لنا ساعه، مثلا 80 كيلو. الشخص كيوزن 80 كيلو تنضربوه في واحد تيعطينا 80، تنضربوه في 24 اللي هي عدد الساعات ديال اليوم والليل، ديال النهار كامل. تيعطينا الا حسبنا واحد عنده 80 كيلو تيعطينا 80 16% تيعطينا شي 19% فاصله شي حاجه. اذا 1900 فاصله شي حاجه اللي تيحتاج الجسم ديال واحد تيوزن 80 كيلو باش يلبي الحاجيات اليوميه ديالو بدون ما يكون تيدير لا حركات رياضيه ولا تمارين ولا مجهود. الا خدينا نفس الشخص وهو تيمشي للعمل ديالو، تيتحرك شويه وتيطلع في الدروج وتيهبط الى اخره، دونك هنا تناخذوا نفس العمليه ولكن تنضربوها ماشي في 24، كنضربوها في 30 او في 28، لانه كيبذل واحد المجهود معين. الا خدينا نفس الشخص يعني ب 80 كيلو ولكن تيمارس الرياضه وتيمارس الحياه الطبيعيه ديالو، يعني تيمشي للعمل الى اخره وتيمارس الرياضه بواحد الشكل اللي هو فوق المتوسط نسبيا، كنضربوه في 35. هذه مسائل تقريبيه. الوغ انا بالنسبه لي باش نحسب شنو تيخصني ناكل قبل، هذا هو المحور ديال هذا الفيديو هذا، شنو تيخصني ناكل قبل ما ندير التمارين الرياضيه. بحال اللي كنعرفوا ان التمارين الرياضيه فيها مجموعه ديال الانواع، فتيمكن لي ندير المجهود البدني بلا ما ناخذ حتى شي حاجه، بلا ما ناكل. فوقاش في بعض الحالات مثلا غادي نعطيك اكزومبل، مثلا الانسان اللي باغي يدير الكارديو باش يحرق الدهون الزائده في الجسم، فممكن انه يديرها على معده فارغه واحد 20 حتى 30 دقيقه، لان الجسم غياخذ الطاقه ديالو من داك المخزون الدهني اللي متراكم في جسم الانسان. بالنسبه للانسان اللي باغي يدير تمارين رياضيه باش يخدم اللياقه البدنيه، باش يخدم التقويه العضليه، باش يعني عنده اهداف واحده اخرى، فهنا الجسم ديالنا هي ما كاينش واحد القاعده اللي هي عامه، ولكن بصفه عامه الجسم ديالنا تيحتاج للطاقه وتيحتاج مجموعه ديال العناصر باش يمكن له يشتغل في اريحيه. الوغ هنا كيفاش تيخصني ناكل قبل ما ندير المجهود البدني؟ تيخصني ناخذ ان بلا او ناكل بواحد الشكل اللي هو متوازن. شنو نقصدوا بمتوازن؟ اخصائي التغذيه حدوا لنا التالي، ان الجسم محتاج 40% ديال الكربوهيدرات، 40% ديال البروتينات، و19% او 20% ديال الدهون. هاد التقديرات هي نسبيه على اعتبار ان ممكن الهدف ديالي يكون ان مثلا رياضي متطور، الا خدينا الناس ديال كمال الاجسام ولا مثلا تيكون عنده واحد الهدف ديال انه ينجح الجسم ديالو، فتيمكن له ينقص من الدهنيات، تيمكن له ينقص من الكربوهيدرات، تيمكن له يزيد في البروتينات. ممكن انسان تيكون عنده هدف ديال التضخيم، مثلا انه يكبر الكتله العضليه، يزيد في الكربوهيدرات، يزيد في البروتينات، باش لان الكربوهيدرات هي اللي كتعطينا الطاقه باش نشتغلوا، والا ما كانت شيء راه الجسم ديالنا تيبقى ياخذ من البروتينات، وهنا ما تيكونش الانسان تيولي تياخذ كيفقد من البروتينات ديالو. الوغ غير بغينا نوضحوا بشكل عام
ديال الحاجيات ديال الجسم. هاد 40% بروتينات، 40% كربوهيدرات، و20% ديال الدهنيات هي نسبيه، وقلنا كتختلف من شخص لشخص على حسب الهدف اللي كيحطو الانسان في الممارسه الرياضيه ديالو. غادي يجي مستقبلا غنهضروا على يعني كل حاجه غنهضروا عليها يعني بالتفصيل ديالها. كيبقى لنا دابا نشيروا انه لا بالنسبه للكربوهيدرات ولا بالنسبه للدهون ولا بالنسبه للبروتينات هناك يعني مأكولات اللي هي صحيه، وهناك مأكولات غير صحيه. اذا باش نكونوا منسجمين مع المتطلبات ديال الجسم ديالنا ومع الحركات الرياضيه، فلازم نمشيو للمسائل اللي هي صحيه. غادي ناخذ مثال باش نوضحوا الامر. مثلا عندنا الكربوهيدرات الصحيه وعندنا كربوهيدرات غير صحيه. الكربوهيدرات غير الصحيه ما كتعطيني حتى شي اضافه للجسم ديالي، بالعكس كتضر لي الجسم ديالي. مثلا شنو هي هذه الكربوهيدرات غير الصحيه؟ وللاسف هي اللي تعودنا اننا كناخذوها يوميا في الحياه ديالنا، وتعودنا عليها ولات عندنا مساله عاديه، وفي حين انها تضر لنا الجسم ديالنا. عندنا المشروبات الغازيه، عندنا السكر الابيض، السكر اللي كنديرو في قهوه، في اتاي الى اخره. الا تناولناه بواحد الشكل اللي هو ماشي يعني بواحد النسبه قليله خصنا نتناولوه. الا خدينا قلنا المشروبات الغازيه، السكر الابيض، الحلويات، يعني داك الفرص او الطحين الابيض والمشتقات اللي تتجي منه، يعني هذه كلها تعطينا واحد سعرات حراريه عاليه كنسميوها السكريات السريعه، واللي كتطلع لنا السكر في الدم بواحد الشكل كبير، وكيولي يتحرق سور بلاص. اذا كدير لنا واحد النوع ديال الخلل في الوظائف ديال الجسم ديالنا، وهذا غادي نهضروا عليه من بعد. عندنا مثلا اذا شنو هي السكريات او الكربوهيدرات المفيده للجسم؟ هي الكربوهيدرات الصحيه البطيئه اللي ما كتحرقش يعني بسرعه. غادي نعطيو امثله. عندنا الرز، عندنا الشوفان ماده جد مهمه، عندنا البطاطا، عندنا لي بات او المكرونه. يعني هاد السكريات البطيئه هي اللي كتزود للجسم الطاقه، لانها يعني بطيئه الحرق، كتمشي مع المتطلبات ديال الجسم بواحد الشكل اللي هو جد ايجابي. الوغ غير باش نوضحوا دابا، حاولنا نهضروا بصفه عامه. يعني قبل ما ندير المجهود البدني، فإذا كان الهدف ديالي بحال اللي ذكرنا انني عندي واحد الهدف معين، يعني خاص يا اما تنميه يعني تطوير الكتله العضليه، او انني غادي نشتغل بواحد لانتونسيتي، بواحد الحده اللي هي شويه عاليه، باش غادي نخدم الكونديسيون فيزيك ديالي، يعني اللياقه البدنيه. فهنا تيخصني ضروري ما ناخذ واحد البلا او ناكل المسائل اللي تعاونني باش نادي التمرين الرياضي ديالي باريحيه. فكيفاش غادي نبقاو غير في هاد لي نورم اللي هضرنا عليهم. غادي ناخذوا بروتينات، وغادي ناخذوا كربوهيدرات، وغادي ناخذوا دهون. بطبيعه الحال الدهون الصحيه حنا هضرنا على دابا، خصنا نيفيتيو كاع دوك العادات ديالنا، خصنا نبعدوا منها. هاد البلا ديالي حنا حسبنا، يعني وضحنا لكم كيفاش يمكننا نحسبوا الحاجيات ديالنا من خلال واحد المجموعه ديال الامور. يعني ناخذوا نسبه ديال الكربوهيدرات، نسبه ديال البروتينات، ونسبه ديال الدهون. قلنا هذه ماشي نسب قاره، انما كتغير على حسب الحاجيات ديال الانسان. الوغ بالنسبه لقبل هذيك، هذا الشيء كناخذوه بواحد الساعتين قبل ما ندير المجهود البدني. البلا ديالي تيخصني ناخذو قبل ساعتين قبل ما ندير المجهود البدني ديالي. كتبقى لي واحد ثلث ساعه قبل ما ندير المجهود البدني، خصني ناخذ كافيين، يعني قهوه ولا اتاي، لانه كيفيق للجسم ديالي وتيعطيني واحد النوع ديال الحيويه. ناخذ بنانه كتعطيني الطاقه سور بلاص، ولا تفاحه، ولا بعض التمرات، 3 5 ديال التمرات. يعني بصفه عامه شنو تيخصني ناكل، كيفاش تيخصني ناكل قبل ما ندير التمارين الرياضيه ديالي. وطبيعه الحال هادشي كله مرتبط بالهدف، الهدف اللي كنحطو انا من اجل الممارسه الرياضيه. باش ما نطولوش عليكم، حاولنا نوضح لكم بعض الامور المتعلقه بالاكل والعلاقه ديالو بالتمارين الرياضيه. يعني في كل فيديو جاي ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا المساله
من المسائل المتعلقه بالتغذيه وفي علاقتها مع الممارسه الرياضيه. الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نهضروا على شنو تيخصنا ناكل من بعد الممارسه الرياضيه. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا واستوعبتوا الامور بشكل واضح، واذا كان شي اشكال وكان شي تساؤل فما كاين حتى اشكال، خليو لنا الاسئله ديالكم ونجاوبكم مرحبا، ما كاين حتى شي اشكال. والسلام عليكم ورحمه الله.